مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو نتاع اليوم spécial برشا، اللي هو الفيديو اللي استناو فيه الناس الكل، اللي هو كيفاش تستغل فرصة كريبتو 2024، كيفاش تبدل حياتك من الكريبتو. معناتها واحد يجي يقول لي تفرج على الفيديو اللي فات، اقتنع بالكريبتو ولا déjà هو مقتنع بالكريبتو ويحب يدخل الكريبتو، يقول لي كيفاش نستغل، كيفاش نعمل بالضبط. الفيديو هذا presque نجاوب لك على السؤال هذاك الكل. انت تو باش نعلمك كيفاش حرفيا تدخل الفلوس من الكريبتو وتبدل حياتك، مش حتى تدخل فلوسك. صدقني، خاصة الفرصة هذه تخليك تبدل حياتك جمله. كيفاش؟ نبداو بال étape بال étape. اول étape، قبل ما نحكيو على الكريبتو، قبل ما ندخل في les détails كيفاش بالضبط، donc لازم يكون عندك compte Binance. تدخل في ال lien في ال description والا تمشي لل App Store، تصب l'application، تحط معناتها App Store، Play Store، تكتب Binance، تصب l'application ومن بعد تحلها وتعمل compte. بالطبيعة يعني عندي compte، juste عندي compte حاضر، معناتها مانيش باش نقعد نعمل مرة اخرى. تعمل compte معناتها بطريقة سهله، ب numéro التليفون ولا بالايميل، ومن بعد تحلو، ومن بعد لازمك تمشي ت vérifier من البلاصة هذه. تمشي تدخل لنا ومن بعد تنزل لنا، ومن بعد تنزل verification. ما نعرفش بالفرنسي وبال anglais، المفيد هاك ترى بال étapes اللي هي باش لازمك ت vérifier. خاطر شنو هو compte Binance كانه compte bancaire، كانك تعمل في compte في البنك و banque internationale. ت vérifier، donc لازم يطلبوا عليك vérification، معناتها بطاقة تعريف ولا permis ولا passeport. donc تكتب، تعمل les informations الكل، اسمك، لقبك و l'adresse و date de naissance نتاعك. المفيد تعمل les informations الكل، ومن بعد تختار باش تحب ت vérifier، بطاقة تعريف ولا passeport ولا permis. ومن بعد كمل les étapes، يقول لك صورها، يعني صورها البطاقة تعريف اللي هو اللي اخترتها. من بعد هم تبع les étapes، من بعد تصورها من التالي. المفيد تبع les étapes، ومن بعد normalement شو يسالك؟ شو يقول لك؟ صور وجهك باش ي vérifier اللي انت مول ال compte، انت هو مول ال passeport هذاك. ومن بعد c'est bon، تكمل les étapes هذوما الكل، même pas 5 دقائق، ربع ساعه، وال compte نتاعك يولي c'est bon vérifié وحاضر. وتو c'est bon، ولا عندك compte Binance vérifié. تو شو ناقص؟ ناقص اللي هو تصب فيه فلوس، ما تصب فيه USDT باش تبدا ت trader. كيفاش هذا الكل؟ هذا الكل سهل برشا. عندك déjà خيارات، يا كان تعرف شكون انت بحذاك هذيك، OK، تخلصوا ويصب لك في ال Binance. اذا كان تعرف تستعمل Binance peer to peer، او امشي اشتري من ال peer to peer. sinon احنا سهلنا لك الحكاية اكثر برشا. كيفاش؟ déjà حاطين، عملنا service للجماعة الجدد اللي ما تعرفش تصب USDT. عندنا شكون في ال team نتاعنا في التليجرام، عاد تدخل، يعني تدخل التليجرام، تكتب Idea Wave Agency اللي هو تابعنا هذايا، مع تابع ال groupe نتاعنا، تبعت له message، قول له نحب نصب USDT وهو يصب لك. تو normalement تصور ولا عندنا compte vérifié وصبينا فيه فلوس. توا نجمو c'est bon نبداو ن trader يو. معناتها السؤال هو شنو؟ السؤال هو كيفاش ن trader يو، شنو نشريو، شنو نبيعو، وقتاش نشري وقتاش نبيع. donc لازمك تركز معايا في الموضوع هذا. اول حاجة شو نقول لك؟ شنو هما الخيارات اللي عندك؟ فما الخيار الكلاسيكي، هذا هو الخيار العادي لاي واحد يدخل crypto trading يقولوا له اعمل، اللي هي شنو؟ تمشي تتعلم، انت تمشي تتعلم ال crypto trading، تتعلم l'analyse fondamentale باش تنجم توصل niveau تعرف ت trader، يعني تعرف ت trader وحدك. شو معناتها؟ كيفاش هذا؟ معناتها تولي تنجم تعمل formation ات وتتبع حتى باليوتيوب وحدك. المفيد الثنية هذه، خاصة اذا كان باش تعملها وحدك، تتبع وحدك، راهي ثنيه طويلة برشا. يعني ثنيه تنجم تشد لك من وقتك انت عام حتى توصل، حتى العامين باش توصل niveau تنجم تبدا ت trader فيه. خاطر باش نكذبش عليك، نقول لك سهل، راه مش سهل جملة ال crypto trading. Donc هذا الخيار الاولاني عندك، اللي هو الخيار الكلاسيكي، اللي انت تمشي تتعلم وحدك crypto trading واعمل formation ات وشوف تتكلف لك formation، خاصة في تونس حسب ما نشوف فما عباد تعمل فيها معناتها ما بين 500,000 مليون juste باش تعمل formation، والله اعلم انت وقتاش ترجع الفلوس هذوك. Donc هذا الخيار الكلاسيكي. Par contre احنا باش نعطيوك زوز حلول اخرين، زوز حلول بالحق معناتها كما نقولوا احنا كان presque مدينا لكم خبره سنين في طبق حرفيا. معناها انت باش تولي ت trader ك des experts. Juste باش نعرفوا برواحنا، بالمناسبة احنا des experts في ال marché financier الكل، مش كان ال crypto، experts في ال automated trading، نخدموا ب système ات قوية برشا نتاع trading. Donc احنا عندنا الخبرة الكافيه اللي تخلينا نربحوا منه ال marché. الحمد لله، كما نقولوا وصلنا بفضل ربي بالطبيعه، وصلنا niveau نجموا نربحوا بسهولة من ال marché، نجموا نتحكموا في العواطف وحاضرين خاصة للطلوع بقدره ربي، الطلوع اللي باش يصير ان شاء الله، باش نستغلوا le max، باش نربحوا le max. Donc كيفاش باش نفيدوك؟ احنا باش نفيدوك باسهل طريقه، صدقني ما كنتش تلقاو طريقه خير من هيك. Donc فما زوج service ات نقدموه. ال service الاول اللي هو احنا نقولوا لك مثلا كي باش نشريو coin معينه، بعد ما عملنا les analyses نتاعنا كل شيء، باش نشريو coin معينه، وقت اللي ال système ات نتاعنا détecter و الشريه في coin معينه، شو نعملوا؟ نهبطوا لك signal، يعني نهبطوا لك signal في ال groupe تيليجرام. يعني انت juste عليك كان تحط notification ات محلوله، هو ال signal يهبط الاغلبية مرة في النهار، او كتتفقد كان جينا احنا شرينا coin مرة او كتشري كيفنا، واذا كان نهار بعنا coin ما كنا تمشي تبيع كيفنا. معناها انت باش تختصر اللي نعملوه الكل، معناها احنا باش نقعد هو بالايامات نستناو باش نشريو coin ونعمل في ال analyse ونقعدوا سوايع قدام ال PC و système ات تخدم عندنا 4 سنين نطوروا فيهم باش نوصلوا لل niveau هذا. احنا. احنا هذا الكل كان باش تاخذ الزبدة من الموضوع هذا، معناتها حرفيا باش تاخذ في طبق، انت كان نعطيوك كل شيء في طبق. تقول لي بقداش هذا الكل؟ expérience سنين، انت juste باش تتبعنا. نهار بعد ما نعملوا كل شيء نقول لك اشري coin هذيك، انت تشري، وقت اللي باش نبيعوا انت تبيع. ما فماش حاجة اسهل من هكا. الحكاية هذه باش تشد لك من وقتك maximum maximum 5 دقائق في النهار، اللي هي تنجم بدلك حياتك في المستقبل. وبقداش هذا الكل ما نعملوا فيه؟ باش سوم باش يشوكيك اللي هو بلاش، صدقني بلاش. به بالنسبة لل service هذا تفسروه في الفيديو اللي بعده. اذا كان انت تحب تستغل الطريقة هذه اللي هي سهلة على الاخر، اللي باش تشد من 10 دقائق من وقتك، تنعملوك فيديو اخر غدوه ان شاء الله، نفسروا لك بالضبط بال détail كيفاش تطبقها الاستراتيجية هذه نحكيو عليها. par contre عندنا service اخر وينجم يكون اسهل ب10 مرات وخير حتى من ال service اللي قبله. اللي هو شنو هو ال service اللي قبله؟ شنو هو؟ وقتك هو باهي وهايل على الاخر واموره منظمه، اما باش ياخذ من وقتك نقولوا احنا 10 دقائق في النهار ويخليك تتبع كل نهار، تبدا تحل وتثبت. par contre ال service الثالث هذا اللي نقدموه، اللي احنا حتى كل 10 دقائق في النهار ما تحطهاش، معناتها juste ريش هذا الكل كي معناتها نحكيو فيه الكل باش يولي يصير automatiquement. كيفاش؟ معناتها انت juste تولي تربط ال compte نتاعك بال trading bots نتاعنا، بالكونتوات نتاعنا. معناتها احنا وقت اللي نشريو coin automatiquement تشتري لك فرد وقت. معناتها ما تصورش، ما فماش حاجة خير من هكا. وهذا هو اللي نحكي عليه déjà في الفيديوهات قبل، اللي انت تعمل فلوس وانت راقد حرفيا. انت juste تعمل compte تشارجي فيه فلوس اللي باش تنفستيهم وتعمل copy trading في ال Binance، معناها فلوسك يقعدوا في compte ويك، اول ما نشريو coin automatiquement تشريها لك فرد وقت. donc انت باش تعمل copy، انا تنسخ ال trades نتاعنا، الصفقات نتاعنا، باش يوليو يصيروا automatiquement، ماكش باش تستحق حتى شيء. bouton برك تنزل عليه تو يبدل لك حياتك من 6 شهور قدام، بالطبيعة اذا كانت تستغل الفرصة بالصحيح وتنفستي بال montant صحيح. نتصور واضح حتى اللحظة ذيك. الطريقة سهلة على الاخر، هي بال copy trading، اللي هي l'étape الاولى normalement كيف شفتوا. par exemple نحن صابينا par exemple تو 100 دولار. انت هذا ال minimum راهو باش تعمل ال service الثالث، باش تتبعني بال service الثالث، minimum minimum 100 دولار، واحنا ننصحوك اكثر، حط اكثر اكثر 100 دولار كي تنجم، اكثر برشا، خاطر معنا عباد déjà حتى فما اللي حط 10 ملايين، فما اللي حط 3 ملايين، فما اللي حط 6 ملايين، فما donc عباد هذوم بالحق معناتها عندهم نيه تبديل حياته، فما حتى déjà اللي باش يحط اكثر برشا، كيف فما زاد اللي حط 100 دولار. به كيفاش نعملوه ال service هذا؟ اول حكاية ننزلوا trade من اللوطه، ومن بعد نمشوا من الفوق فما copy، ننزلوا على ال copy، تطلع لنا future و spot، ننزلوا على spot من الفوق، هذيك لازم spot. ومن بعد نمشوا لل recherche، نكتبوا، يطلع لك ال compte نتاعنا. هذا هو ال compte نتاعنا presque اللي باش تصير ال copy trading عليه. كيف شفتوا معناتها حتى اليوم انا juste في ال 25 يوم الاخر مدخلين تقريبا 3 ملايين ونص مرابيح، juste مش لينا احنا، للعباد اللي تتبع فينا. انا فما 40 واحد حتى تونسي بالطبيعة هذوما يتبعوا فينا déjà من ال période الاخر، مدخلين حتى اللحظة هذه 3 ملايين ونص، اللي هي معدل مدخلين تقريبا 17% في 25 يوم من ال compte نتاعهم. انا اللي دخل ب 10 راهو رابح مليون و200 هو راقد في 25 يوم. وريش النوامر هذا صدقني حتى شيء قدام اللي باش يصير ل4 6 شهور قدام، هذا حتى شيء. هذا صدقني ال marché طايح واحنا ربحنا المونتونات هذوما الحمد لله، وهذا بفضل ربي مرة اخرى. وباش نوري exemple juste باش تاخذ exemple على العباد هذوما اللي عاملين copy، هذوما كله توانسه، كل واحد داخل فيهم montant هكا، ترى المرابيح نتاعهم، الناس الكل كي رابحه، وبقدره ربي من القدام باش يربحوا اكثر واكثر واكثر، وباش يدبليو الكونتوات نتاعهم ان شاء الله fois 7 fois 8 fois 10. المفيد احنا شنو ال service اللي نخدموه؟ اللي احنا نلخصوا لك expérience نتاع سنين، خدمة نتاع سنين وتعب نتاع سنين وخسارة سنين باش وصلنا لل niveau هذا، نلخصوها لك. قدره ربي نحاولوا نخليك تستفاد من الفرصة هذه بالحق وتبدل حياتك. donc كيفاش تعملوا الحكاية هذيك؟ normalement نزلوا copy، déjà فما، نزلوا على ال copy، نسيلكتيو fixed ratio من الفوق، ومن بعد نحطوا بقداش ندخلوا فلوس، بقداش ال montant اللي ندخلوا به. par exemple اني لنا عندي 100 دولار في ال compte، donc نحط 100 دولار ونشيكي هذوما زوز نكسبتيهم، ومن بعد ننزل copy، automatiquement c'est bon وليت حاضر. انت تو c'est bon، اول اي trade باش تصير من القدام نحكيو باش تولي تصير لك automatiquement، ما عادش باش تسحق حتى شيء، لا تسحق تعمل formation وعامين تتعلم، لا تسحق باش تقعد سوايع على ال PC وتعمل في ال analyse، تسحق حتى شيء. كل شيء باش يولي يصير لك automatiquement. اي ربح نربحوه automatiquement باش تربحوه انت، بالطبيعة بال pourcentage تعمل، مش كيف مثلا اللي يحط مليون كيف اللي يحط 100,000 كيف اللي يحط 10 ملايين، pourcentage. مثلا احنا اخر الشهر exemple كيف تو رابحين 17%، اللي حط 10 ملايين رابح مليون 700، اللي حط مليون راهو رابح 170,000، اللي حط 5 ملايين راهو رابح 750,000، واللي يحط 100 مليون راهو رابح 17. صدقني الحكايه، والحكاية راهي safe على الاخر. كيف شفتوا الحمد لله ما وصلنا niveau ما تخافش، الحكاية راهي safe، spot مش future، يعني ما فماش حتى chance تخسر فلوسك الكل ولا حاجه، هذه مش موجود. donc تهناو في ال cas هذيك. كيف شفتوا. 100% win rate، الحمد لله. معناتها نهارات كل كي رابحين، 25 يوم ما خسرنا حتى نهار من اللي بدينا. donc ما عادش عندك حتى excuse normalement باش تدخل domaine ال crypto، ما فماش سهولة اكثر من هيك. وفوق هذا الكل déjà احنا actifs في التليجرام، actifs على الاخر في التليجرام. تبعنا على التليجرام، عندنا تشات في التليجرام، تنجم تحكي على ال community توانسه. وفي نفس الوقت كل جمعه نعملوا live مثلا، تنجم تحضر معايا في ال live وتسالني وتاخذ فكرة على ال marché وشنو رايي في ال marché وشنو نتوقع بصفة عامة بكل شيء. معناتها هذا كلامي الكل كان موجه ليك انت، كانك جديد تحب تدخل domaine ال crypto، ما عندك حتى excuse، صدقني باش تندم. OK، تنجم تسجل كلامي هذا، والحمد لله شو قاعد مسجل الفيديو. كلامي هذا نحكي فيه في 13 سبتمبر، توا نسجل الفيديو، donc تتفكرني من القدام، تتفكرني. راهو بالحق اذا كان ماك تستغل الفرصة راك باش تندم، وراهي الدنيا فرص. واذا كان مازال عندك اي سؤالات اخرى، اي détail، اي problème، تدخل تليجرام، عندنا تشات في تليجرام، نجم تدخل وتسال اي problème ونعاونوك للاخر. Normalement c'est bon، وصلنا لاخر الفيديو. normalement وصلنا ال niveau بالحق. معناتها انت توا معناتها اذا كان تطبق اللي تعلمته بالطريقة الصحيحه، اذا كان تطبق اللي تعلمته بالطريقة الصحيحة وت investi بال montant الصحيح، اذا كان انت سامحني مليون رزملاني يبدلك حياتك، OK، تنجم انت ت investi ب 100 دولار ولا 200 دولار. اما par contre اذا كان تطمع في ال 10 ملايين ولا حاجه، donc لازم تكبر شوية في ال capital. donc l'information هذه لازم نمدها. donc وصلنا لاخر الفيديو، نتصور فهمتوا الوضع الكل، خاصة إذا كان تفرجتوا في الفيديو الأول اللي قبل هذا والفيديو هذا، نتصور presque انتم عندكم فكرة شاملة على كل شيء، حاضرين لكل شيء، حاضرين باش تستغلوا الفرصة، حاضرين لكل شيء. والجماعة الآخرين اللي تحب تتعلم، juste هذيك الاخر، الجماعة اللي بتحب تتعلم الكريبتو، راهو مانيش ناسبكم. تحب تتعلم وتحب يعني تركز فيه المجال هذا وتاخذ عليه فكرة وتتعلم وتولي ت trader، راني مانيش ناسيكم. قدرة ربي juste نكمل الفيديوهات هذوما العباد الجدد. ال période الجاية نولي نعملوا تركيز اكثر باش نفيدوا العباد اكثر، نخليهم يختصوا في الكريبتو، واللي هما عرفت ي trader حتى وحدهم، ما يسحقوناش اصلا. donc تهناو.